التغيير في الحياة لا بد أن تدفع ثمنه، إما أن تدفع ثمن ألم التغيير أو أن وهو معجل، أو أن تدفع ثمن ألم عدم التغيير وهو مؤجل. الدكتور خالد بن نيف، مساك الله بالخير. يا هلا والله وغلا، ومساء يليق بكم يبتسم بوجودكم، وأنا أتيتكم بجناحين من حب وشوق. أسأل الله تعالى أن يجعلها إن شاء الله جلسة مفيدة وماتعة بإذن الله تعالى. عظيم. دكتور، انا دائما احب اخش على الاسئله على طول، ويمكن قد اخذنا انا وياك نعم. اكسبيرينس في لقاء سابق. كثير من الناس اليوم يتكلمون وتكثر الحديث موضوع الذكاء العاطفي. الذكاء العاطفي يمين يسار، كل واحد له تفسير، كل واحد له تعريف، لكن اليوم انا بسمع مفهوم الذكاء العاطفي من وجهة نظرك. هل سبق أن وصفتم أحدهم بالغباء؟ المرة قلت لأحد يا غبي، أو قيل لك يا غبي؟ أنا قيل لي ترى. اي والله، على لا شيء، على لا شيء، حتى الآن ما أدري وش السبب، وكانت يا غبي مدوية بعد. إذا ابتدأنا بتعريف الذكاء، يقول أن الذكاء هو جودة الاختيار. من نعم الله على الإنسان بعد اليقين أن الله أعطاه الاختيار، فمن شاء فليؤمن ومن شاء فليكفر. جودة الاختيار، أن تحسن الاختيارات. يا أخي في الكلمة التي ستنطق بها أحسن، يا أخي في مشيتك أحسن، في لبسك أحسن الاختيار، في خصومتك. وبعض الناس سبحان الله حتى في خصومته، أنا بعضهم أقسم لك بالله ودي أتهاوش معه لأني أستمتع، لأنه مؤدب في كل حالاته ولطيف في كل حالاته. في طريقة أكلك يا أخي اختر اختيار جيد، هذا أحد أنواع الذكاء. والاختيارات في الحياة عموما، بعض الناس للأسف أنه لا يحسن الاختيار. في قاعدة حياتية مهمة، أن أي شيء تفعله الآن هناك ما هو أفضل منه. أي شيء في كل شيء، في كل شيء، في كل عادة، في كل سلوك، في حتى طريقة تفكير، هناك ما هو أفضل. وهناك تعريف للذكاء أنه الاستغلال الأمثل للموارد. وأهم مورد الآن إيش عندنا؟ أهم مورد إيه؟ المورد الوقت مورد، العقل مورد، الأمن والأمان الذي نعيش فيه مورد، كل هذه الأسرة مورد، كل هذه موارد. لذلك هو الاستغلال الأمثل للموارد. مالك بن نبي المفكر الجزائري المعروف يقول أن الفعالية الحقيقية هي الاستغلال الأمثل للمورد. هناك بعض الناس مغبون في بعض الأمور، ما الوقت ضائع عنده، مواهبه وقدراته ما استكشفها، ما استكشف مواهبه إلى الآن، أو ما اعترف فيها، وهذه أخطر. الذكاء، إذا أتينا إلى الذكاء وتعريف الذكاء الآن، يعني قبل كان يطلق على الذكي هو الذكي اللي عنده معدل مرتفع في الاي كيو، في الانتليجنس كوشنت، في حاصل الذكاء، قدراتك العقليه. مثال يقولون ان الان بيل جيتس يعني وصل ذكائه الى 145، اينشتاين يقول وصل الى 180. هذا الذكاء العقلي مختص بالقدرات العقليه، التركيب، الاستنتاج، الذاكره، كل قدرات عقليه بحته. خرج علينا علم جديد أو عالم جديد أخرج إلينا مفهوم آخر، ألا وهو هوارد جاردنر في كتابه أطر العقل. أطر العقل، فقال أن هناك 7 ذكاءات، 7 ذكاءات وليس ذكاء واحدا. منها الذكاء العقلي أو المنطقي، ومنها الذكاء البيئي، قدرتك على التعامل مع البيئة. بعض الناس يتعامل مع الحيوانات بشكل عجيب وقدرة هائلة، وين جته هذا يملك هذا الذكاء؟ هناك ذكاء لغوي، بعض الناس ما شاء الله إذا مسك اللاقط ما شاء الله انطلق وما سكت، وعنده قدرة على الكتابة، وعنده قدرة على الخطابة، وعنده قدرة على النثر، وعنده قدرة بعض الناس على الشعر. لذلك خذوا بس مني وصية صغيرة، شوفوا في الجانب الوظيفي، لن تصل وأنت لا تجيد فن الإلقاء. تذكروا كلمتي، وأعطيكم بس حاجة أطمئنكم فيها. أحدهم كان يقول وددت لو أجلد 70 صوتا ولا أتحدث أمام الناس. ثم بعدما صبر على ألم البدايات وتعلم الخطابة وتعلم الإلقاء، قال وددت لو أجلد 70 صوتا ولا أقف عن الحديث. تعلموا الإلقاء واصبروا على ألم البدايات. كل المتحدثين كانوا ترى يتألمون ويتوجعون، وطبيعي. ثم يأتي بعد ذلك يقولون الذكاء البصري، وهو بعض الناس ما شاء الله إذا شاف واحد قال لي والله يشبه فلان، دقق فعلا، هذا يسمى ذكاء بصري. وقبل جوجل ماب يدل ما شاء الله توصف له يوصل للمكان، هذا ذكاء بصري. هناك ذكاء موسيقي، عند الملحنين، عند القراء، هناك ذكاء جسدي،
عند الراقصين الراقصات اللاعبين، هذول ذكائهم جسدي. ثم يأتي الذكاء الأهم والمعول عليه في حياتك، الذكاء العاطفي. وهذا الذكاء أهم ذكاء الذي سيوصلك، ليس ذكائك العقلي. في نسبة الآن يقولون قد يوصلك. الدكتور السوحة وزير الاتصالات تعرفونه، في لقاء قال الذي سيوصلك إلى المنصب ربما هو ذكائك، يعني شهادتك، لكن ما يوصلك، ترى ما يوصلك. اللي يوصلك ذكائك العاطفي بشقيه، الذكاء الشخصي والذكاء الاجتماعي. عظيم. أي. طيب دكتور، ليش اليوم صارت فيه هذه الهالة للذكاء العاطفي؟ هل إلى هذه الدرجة أن حتى لو كان واحد ذكائه العقلي خارق جدا لن يصل إذا ما في ذكاء عاطفي؟ وش أهميتها اليوم؟ طيب خلوني أضرب لكم مثال. ما في أحد من بيئتكم ذكي جدا وربما عنده مؤهل عالي ومعدلات عالية وتخصص دقيق، لكنه بثر وغثيث وممل ولا حد يبيه. موجود ولا لا؟ أنا أعرف أكثر من واحد، أنا أعرف أكثر، ما حد يبيه. وحتى أنه ارتبط في شراكة زوجية 4 مرات. يا أخواني 4 مرات واجد. مرة مقبولة، مرتين، لكن 4. وفعلا تبينت الأمور أنه لا يملك ذكاء عاطفيا، مو قادر يتعامل مع الناس ولا قادر يتعامل مع مشاعره، سريع الانفعال، في حقد، في حسد، في كثير من يعني يقول الشكوك حول الآخر، ما صعب التعامل معه. لذلك أنا أقول دائما إذا اجتمعت الحسنيين، الذكاء العقلي والذكاء العاطفي، سيصلوا. لكن أعطيكم بس إحصائية بسيطة. تدرون أن الآن ما نسبته 85% من الذين ذكائهم فوق 130 يعني يعتبرون حديث ذكاء، يقتربون إلى العبقرية، يعملون تحت إمرة أشخاص ذكائهم 100. ما هو المتغير هنا؟ المتغير وجود الذكاء العاطفي عند هؤلاء. حتى العرب قديما يا أخواني وأخواتي كانت لا تسود إلا الحليم. لا تسود، لا تجعله سيدا، لا تجعل سيدا. ما أنت لو عندك شركة الآن وعندك منصب، في واحد أحمق أخرق سريع الغضب، أنت بحاطط تقول اقعد لحالك. هي من صفات الحليم هو الذي، هذا جزء مهم جدا من مكونات الذكاء العاطفي. ذلك الذكاء العاطفي مكون مهم في الحياة، ليس ترفا. أخوي الله يطول عمره قال انتشر المصطلح، هذا المصطلح ليس ترفا فكريا، ليس ترفا، مو ترف ولا فضولا معرفيا، بل هو ضرورة من ضرورات الحياة. الذكاء العاطفي يعني شيء. اجتمعت مع أحد قادة التعليم، والله ليس احتقارا من أي مادة، قلت الجيولوجيا مهمة، قالوا والله أخذ العلوم. قلت ليش ما تخففونها وتحطون الذكاء العاطفي بدالها؟ قالوا ليش إيش؟ قلت أقسم لكم بالله نسب الطلاق ستخف، نسب الإدمان ستخف، نسب البطالة ستخف، أشياء كثير، السجون ستقل. وهذه حقيقة. بالمناسبة ترى يا إخواني وأخواتي المقبلين على حياتهم، ترى برضو المهارات الحياتية التي تكتسبها ترى أهم بكثير، أو نقول بمرتبة أعلى شوي من شهادتك. لابد تكتسب مهارات حياتية. تعليم المهارات الحياتية، وأنا أعطيكم جزئية جدا، ترى تعليم المهارات الحياتية مسؤوليتك أنت في الحياة، وليست مسؤولية ترى لا أبوك ولا أمك ولا عائلتك ولا الدولة ولا وظيفتك. الذكاء العاطفي يا إخواني، ليش القلق مستمر؟ ليش الاكتئاب الآن في كل مكان؟ ما تجد أحد يقول أنا عندي اكتئاب. أشياء كثيرة. ليش التوترات صايرة في العلاقات؟ وليش الملل موجود؟ أحد عنده في حياته ملل؟ غيري أنا عندي ملل. بالمناسبة ليش بعض الناس الملل يسيء؟ لأنه يسيء التعامل مع الملل بوصف الملل. الملل حالة أنا أقول طبيعية بل مهمة في الحياة، ولولا الملل ما استمتعت في حياتك، لولا الملل ما استمتعت في حياتك. كما اسمها أحد المختصين يقول عندنا الآن ما يسمى بثقافة الكافيهات، كل يوم لازم أطلع، مو لازم. يعني في علماء السعادة عند الرواقيين يقولون احرم نفسك حرمانا إراديا، هذا جزء من ذكاء. احرم نفسك لازم، وتقبل وجود الملل. ليش بعض الناس يعتقد الملل نهاية الحياة؟ لا، مو نهاية الحياة، طبيعي، أنا أعمل طبيعي زي كل الناس يملون، طبيعي. بالعكس الملل يجعل معاييرك ترى مو مرتفعة جدا، لكن كل يوم ترفع المعيار، ستصل إلى معيار قد لا تصل إليه، معيار مرتفع جدا ومنهك لك ومرهق، وأيضا أثره سيء. لذلك أشياء، ليش التوترات صايرة؟ ليش الناس مع الصار يتحملون؟ ليش ما يتحملون؟ أول يتحملون، يقعدون مع بعض، لعمرك ما ضاقت بلاد بأهلها ولكن أخلاق الرجال تضيق. من أول يقعدون في بيوت صغيرة لكن في تحمل، يتحملون مع بعض، يلتقون كثيرا ويتحملون بعض. لا، أكون صريح معكم، صايرين يعني أنا أقول كتاب قبل فترة وليس تعميما، يا أخي ثقافة التسامح في الشوارع ضعيفة وخاصة من جنس بدأ يقوده
وصل يا دكتور، ما ودنا مشاكل. وليس كلهم. والله يا اخواني في تقاطعات حتى يصير قبل ما اقطع يصير مطب يعني هو لازم يهدي. اذا شافني طالع ياكل المطب حتى ما اروح انا. ترى ثواني، ترى وعود نفسك اللي ما يتسامح في الطريق ترى مو متسامح في حياته. هذا جزء من الذكاء العاطفي. ترى الدنيا ترى مي طايره، الدنيا مي طايره. خلها يا اخي يدعي لك. انا اذا راح الله يوفقه، الله يوفقه. وبعدين تحسس بالمناسبه ساعطيكم حاجه جزء من سعادتك في الحياه انجازاتك الدائمه لو كانت صغيره. مجرد انك ما هنا تسامح واحد في الطريق ترى يعتبر منجز بالنسبه لك، ويعتبر ايداع في بنك سعادتك وطاقتك الايجابيه. ما بالك اذا كنت مستمر، هذا طبعك. لكن بعض الناس لا، شغال يسحب. لذلك اقول هذه كلها مجتمعه معليش يا اخواني الا وجود غياب الذكاء العاطفي. الذكاء العاطفي غاب كثيرا. لذلك إعادة يعني أو بث روح ثقافة الذكاء العاطفي أجدها الآن من الأولويات الآن في الحياة. فلو بنتكلم عن الذكاء العاطفي بشكل جدا كبير يعني مع الأشياء اللي هو قاعد يساهم فيها، فهو لو نسميه بين قوسين أو نحطه في جهة معينة فهو محسن أساسي في الصحة النفسية. صحيح ولا لا؟ هو مكون وليس محسن. مكون أساسي وليس مو يعني هو الأساس. هو المكون الأساسي في الصحة النفسية. أنا أقول لكم بعض الناس يا أخوان أكون صريح معكم مسكين عنده ما يسمى بالهشاشة النفسية. هشاشة ما يتحمل كلمة تجي ما يتحملها. تصرف يجي كأنه نهاية العالم. خلوني أعطيكم يعني صراحة يا أخواني يا أخواتي، ترى يعني إحداهن اتصلت ذات يوم وكانت يعني تشتكي من زواج زوجها. تشتكي، ويعني إحنا يا أخواني يا أخواتي دائما قاعدة في الحياة يقول لا تعذل المشتاق في أشواقه حتى يكون حشاك في أحشائه. يعني بعض الرجال قد لا يقدر ويفهم كبر الموضوع عند المرأة. لكن في المقابل هل انتهت الحياة؟ هل الحياة تنتهي؟ هل الحياة تتوقف؟ لذلك ألبرت أليس في الأفكار الغير عقلانية، ألبرت أليس أحد كبار مدارس علم النفس، يقول أن تعلق حياتك من أكبر الأفكار الغير عقلانية أن تعلق حياتك على أحد. حياتك لا تتعلق يا الزوج متغير، الأب متغير، الأولاد متغيرين، ليس هناك ثابت إلا رب العالمين سبحانه وتعالى. ليس هناك ثابت، كل هؤلاء متغيرون، فلا تربط حياتك بمتغير. لذلك كثير من الأخوات أحيانا تتعلق بوالدها لا يروح ويجي ويتغير ويتحول. لذلك يكون شيء من الصلابة العقلية يسموه الصلابة النفسية. هذا جزء مهم جدا. لذا لا شك أنه الآن قلت لكم أن وجود الذكاء العاطفي لا بد حتى يا أخي نصدر الذكاء العاطفي لمن حولنا. يا أخي الأم تصدرها لأولادها، الأخ الأكبر يصدره لإخوانه، يا أخي الصديق يصدره إلى أصدقائه. فأنا أقول الآن حالة ضرورية ومكون أساسي جدا ولا يمكن الاستغناء عنه. هذا ليس حديثي أنا شخصيا يا أخواني، ترى أنا ما أكلمكم عن رأي شخصي، مو رأي شخصي، هذا ما تقريبا اجتمع عليه أغلب المتخصصين في هذا الجانب. طيب دكتور، إذا الذكاء العاطفي أحد مكونات الصحة النفسية، ودي أنا أعرف وش مكونات الذكاء العاطفي. كيف أقدر أقول إن هذا الشخص إذا جمع عنده هذه الخصائص أو هذه الصفات هو عنده الذكاء العاطفي؟ عدة أشياء بدون ترتيب. أول شيء عنده استقلالية في الرأي. أخي بعض الناس ريشة، يقعد مع واحد يقلب راسه بسرعة، يقلب راسه يفر راسه. أعرف واحد يجي بأفكار يعني أعرف نساء ورجالا، سريع التغير، سريع التأثر، عنده نقول عقله كما الإسفنج يتشرب. يا أخي لا بد يكون عندك استقلالية في الرأي، لا بد يكون عندك استقلالية في الرأي. أنا ما أقول كن عنيدا، لكن دائما أعطيكم قاعدة جدا مهمة في الحياة وجزء من قوتكم العقلية. يا أخواني أي معلومة تسمعها، ويا أختي أي معلومة تسمعينها من أي أحد ازرع شك فيها. ما أتكلم عن المعلومة في الأخبار، خاصة الأخبار. ترى بعض الناس ترى يفلم. وتدرون بعطيكم حاجة جدا مهمة، العقل البشري يكره الفراغ. أعطيكم مثال، يكره فراغ. يعني أنا الحين لو شفت حادث لا سمح الله بس ما شفت شو صار، شفت جزء منه وجيت بقص عليكم، لازم أعطيكم الفراغ، أملى الفراغ اللي قبل، نبهر يعني باللغة على خفيف. لذلك كثير يا أخواتي من سمعونا في المجالس يا أخواني، والله قصدي الأخبار ازرع شك فيها الله يطول عمرك. والله يا بعض الأشياء ما يدخل العقل. وبعض الناس ترى يا إخواني شاطر، ويا أخواتي شاطر، والله شاطر. لذلك أنا أقول جزء أحيانا من الأشياء في ذا ما عنده استقلالية في الرأي.
ولا ينقلب راسه. بعض الناس حتى اليوم تكلمت عنه موضوع يعني ابدا يجي مؤمن فكره معينه ثم جلسه واحده ينقلب راسه تماما. مو على احيانا يعني مو يعني انا اتمنى ان يصير فيه زي البوابه الافكار. هذا جزء من الذكاء. الذكي عاطفيا يحس بالاخرين، يشعر فيهم، اي عنده شعور في الاخرين. الناس قاسي يا اخواني، والله قاسي، والله قاسي. الحياه لا تحتمل القسوه. اقول دائما فعلوا خدمه الشفقه والرحمه. ترى كلنا من هنا ولفه كلنا نستحق الرحمه، كلنا، كل البشر يستحق. حتى لو شفتوا انسان في عنفوانه وفي فتوته وفي لا فايروس صغير ترى. وبعدين اعطيكم حاجه ثانيه، وهذه جد يا اخواني، هذه افكار او حقائق عن الحياه. كلنا ترى الحين تشوفونا بجانب، وهذا طبيعي. الحياه ما وفرت احد، كلنا عندنا معارك نخوضها، وقد تكون معارك داميه. كلنا ترى، وهذا طبيعي. هذا مو يعني الحياه لم توفر احدا. يقول التهامي، يقول طبعت على كدر وانت تريدها صفا من الاقذاء والاكدار. هذا طبيعي. لذلك الرحو يا اخي عنده ايضا جزء. يا اخي ما يستعجل في الحكم. بعض الناس يا اخواني يسمونه العزو الاجتماعي، نظريه العزو الاجتماعي، يحكم على الناس على طول. انا اقول لكم يوم من الايام كنت جالس والله يا اخواني انا وواحد، ودخل علينا واحد ثالث. اللي جنبي ذا قال والله شكله سبيكه. شلون شكله سبيكه؟ قال والله شكله مشته. يعني شوف، لا انا استغرب من البعض يحكم على طول، ولا اقول الكلمه الدارجه والله طاحت من عيني. لان شلون طاحت من عينك؟ والله بعد ما قال الكلمه. يا اخواني يا اخواتي، الذكي عاطفيا عنده معايير عقليه، وعنده قدره على وزن الامور، ويعلم علم اليقين انه ليس مؤهلا للحكم على الناس. يا اخي انت احيانا تحكم على نفسك انت وهذا حكم خاطئ، ولست مؤهل. لذلك خذوا قاعده: الذكي عاطفيا اذا لا يخدعه المزاج الجيد ولا المزاج السيء، لا يخدعه المزاج السيء ولا الجيد. أبعطيكم شيء بس. وين البوس هنا موجود ولا راح؟ أنا فاز فريقي المفضل في بطولة ما بدون ذكر تفاصيل حتى بس. فريق محلي ولا عالمي؟ لا محلي، فاز بطولة. بس خلاص معروف فاز بطولة. المهم مشاعري كانت، مزاج كان تحسن جدا جدا جدا. فتواصلت مع أولادي ووعدتهم بوعود لا يقوى عليها. شربت لي سأعطي وسأسفركم ثم بعد ذلك يقولون ايش؟ راحت السكرة وجت، ولا والله وعود ثقيلة لكنها خرجت. سبحان الله. ومن بعدها فعلا دائما لا تعد وأنت فرحان. هذا المزاج الجيد ترى يخدعك، والمزاج السيء يخدعك. يا أختي الله يطول عمرك، ترى مزاجك السيء ليس حياتك. أنت إذا مزاجك سيء تحت ظل تأثيرات هرمونية أو مواقف أو كذا، لا تحكمين على حياتك، ولا تحكم أنت على حياتك. هذه مو بحياتك، هذا مزاجك. الذكي عاطفيا لا يحكم على الآخرين ولا حتى يقرر. لا يقضي القاضي حين يقضي وهو إيش؟ وهو غضبان، ليس مؤهلا للحكم. لذلك الذكي عاطفيا أبدا ينأى عن نفسه أحيانا وخلاص. ولا حتى إذا تعكر مزاجك لا تطلبين شيء أحيانا. وبعض الناس حتى يا إخواني قرارات مصيرية تتخذ في وضع مزاجك غير جيد، قرارات مصيرية تتعلق بأشياء كبيرة في الحياة. لذلك لا، الذكي عاطفيا لا. الذكي عاطفيا عنده وعي بذاته. للأسف الآن، وهذه لعل إن شاء الله أستفيض فيها في الكلام، للأسف البعض يا إخوان يعرف عن الناس كل شيء، وبعض الناس الله يوفقه لا يرفع له جفن ولا تغمض له عين حتى يعرف فلان وين راح. والله وين راحوا، وش فعلوا، سافروا ولا ما سافروا. أنا واحد الله يوفقه، خلونا أعده من المحبة، سافرت ولا درى عني. تدرون راح الجوازات طلع برنت. اي والله راح قال ليش ما علمتني؟ الوالد انت، الوالده. انا حتى جزء من اخواني ما يدري يعني، هم اخواني. اي لذلك صدق يا اخواني اعطيكم حاجه جدا في الذكاء العاطفي، ترى قيمه عاليه جدا. ترى من حسن اسلام المرء تركه ما لا يعنيه.
ومن علامة كرامة الإنسان وقوة الإنسان وعمق اهتمامات الإنسان أنه يهتم بنفسه ولا له علاقة بالآخرين، وين راح وين جو وش فعل وش كذا، وكل الاهتمامات بالآخرين يعطلك. شوف الوقت محدود، وقتنا محدود وعقلنا محدود، إذا لم يملأ بالأشياء الجيدة سيملأ بالأشياء السيئة. لذلك الذكي عاطفيا لا مهتم بنفسه وعنده وعي بذاته، عنده وعي بذاته. أيضا الذكي عاطفيا يا أخواني حتى وإن عز المساند وإن قل المصفق والمثني عليك، قلوا تلقينه يولد مفاعل داخليا هو الذي يتحرك من الداخل. إنما نطعمكم لوجه الله لا نريد منكم جزاء ولا شكورا. لازم عندك قدرة على تشجيع نفسك وتحفيز نفسك والتصفيق لها. محمد الخامس رحمه الله فاتح القسطنطينية، فتح القسطنطينية بالمناسبة وعمره 21 سنة. 21 سنة، الحين عمره 40، ما تدري شلون يفكر، 21 سنة. تعرفون كيف كان يحفز نفسه؟ كان يحفز نفسه بحديث قال: والله لا أكون نعم الأمير، في حديث: نعم الأمير أميرها ونعم الجيش جيشها. قادة كثر ما استطاعوا فتح القسطنطينية اللي هي اسطنبول، ما استطاعوا، فأتى قال: والله لا أكون هذا الرجل. وكان ينام على خرائط الحرب. هنا الشاهد، تريد شيئا حفز نفسك من أجله، ما يسمى بالكثافة الحسية، هذا جزء من الذكاء العاطفي. فهنا تعرف الذكي عاطفيا. الذكي عاطفيا ما هو مستعجل يا اخواني. بعض الناس الله يوفقه مطفوق، في عجله، يبي يرد بسرعه، يبي يتصرف بسرعه، يبي يشتري بسرعه. لا يا اخي، اهدى يا اخي، اهدى، عود نفسك على الهدوء، والهدوء قيمه عاليه في الحياه. الهدوء فيك خصلتان يحبهما الله: الحلم والانات. ثقيل يا اخي، يوصف الناس بالثقل والرزانه. بعض الناس عجل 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 ويندم. ترى كثير يا اخوان، ترى اكثر الذين يندمون الذين يستعجلون. ترى المتأني عمره ما يندم. ذلك أنصح عود نفسك على عدم اتخاذ القرار. اهدأ شوي. الكلمة اللي بتقولها يا أخي أجلها لو فترة. القرار اللي بتتخذه أجله شوي، بس تأمل. ليش؟ وهذا جزء من الذكاء العاطفي، لأن القرار في حالة انفعالية يتولى المهمة في تصديره العقل العاطفي. وأنا أعطيكم بس جزئية جدا مهمة بس في تشريح الدماغ. الدماغ اللي هو الجهاز الحسي. بعض الناس لا يفرق بين الدماغ وبين المخ وبين العقل. الدماغ اللي هذا اللي تحت الجمجمة، هذا الدماغ، وهو على 3 أشياء، 3 أقسام. القسم الأول اللي هو اللي يسمى المسؤول عن اللي يسمونه الجهاز البدائيات أو مخ البدائيات أو دماغ البدائيات. هذا مسؤول عن الأشياء اللا إرادية، منها المخيخ مسؤول عن إيش؟ توازن. وهناك أيضا الحركات اللا إرادية: النبض، التنفس. لكن أنا أقول لكم الشيء وبالشيء يذكر. تخيلوا لو كان التنفس بإرادة منا لهلكنا. ولو كان عندنا 5 دقائق نبض القلب، هذا من نعم الله على الإنسان. والإنسان العاقل يقدر نعم الله عليه، والله الصحيح يقدر نعم الله ويثمن نعم الله عليه. هذه الأمور ما أتت هكذا، هذه نعمة من رب العالمين تستحق الشكر. تخيلوا بس أن القلب تدق، أنت قلبك تدق لمدة 2 دقيقتين في اليوم. هلكنا. يجي إلى الدماغ الثاني اللي هو يسمى الجهاز الليمبي أو العاطفي، وهو المسؤول عن المشاعر. وفيه الجهاز أو العضو اللي يسمى الأماكاديلا أو اللوزة، هذه صغيرة، هذه الهارد ديسك حقك. هذا الهارد ديسك حقك، هذا تجمع لك كل شيء. أنت ما في يوم من الأيام أختي وأخوي شممت عطرا فرجع بك سنوات طوال للخلف؟ ما قد يوم رجعك 10 سنوات للعطر، رجعك ذكريات وإلى مكان معين. ما في يوم سمعت نغمة معينة وأيضا عادتك. هذه تخزن، كل ما يجري علينا يخزن في هذا، سبحان الله. لذلك أحيانا تجد شخص معين في ما ترتاح له، صح؟ ما يوم من الأيام دخل واحد أو واحدة دخلت في مجلس ما ارتحتي لها ولا ارتحت لها؟ ما قد صارت؟ ما ارتحت له. زين؟ السبب في هذا يقولون أنك ربما مررت بأشخاص معينين يشابهون هذا الشخص في حركاته وتصرفاته وربما مشيته أو ربما نبرة صوته، فخزنها الأماكاديلا، خزنتها فتعطي إشارات تحذيرية. والعكس صحيح، ربما قابلت إنسان جيد بنفس هذه فيعطيك إشارة شيء من الارتياح. نجي إلى الدماغ الثالث وهو الدماغ المفكر. هنا يقول أول ما تجي الحدث أول ما يجي أي حدث عن طريق حاستي السمع أو البصر يذهب إلى جهاز في الجهاز الليمبي اسمه الثيلموس هذا يأخذها ويرسل رسالتين إلى العقل المفكر وإلى جيرانه إلى أماكاديلا حتى يتعامل معها. أيهما يصل أولا، إلى العقل المفكر أو الجهاز العاطفي؟ العاطفي.
لأن بعض الناس يندم على قراراته بعد ما يفكر. لذلك الفكرة دائما أقول دائما أوصيكم وأوصي نفسي لا تستعجل. قد يدرك المتأني بعض حاجته وقد يكون مع المستعجل الزلل. والله بالهدوء، والله العظيم أنها نصيحة نقول وش أقول لكم الماسية. كن هادئا، ابقى. وفي الشخصية القوية دورة الشخصية القوية أن الهدوء من أعظم صفات الشخصية القوية، من أعظمها. حتى يا أخي يعرف يناقش، يا أخي يعرف يتكلم، يعرف يرد، يعرف يشوف مآلات الأمور إلى أين تتجه. وهذه جزئية جدا. لذلك أنا أقول أشياء كثيرة نعرف من خلالها الشخص الذكي عاطفيا أو الشخص الأمي عاطفيا. عظيم. طيب دكتور، اليوم كل هذه المكونات هي اللي بتشكل الذكاء العاطفي بطريقة أو بأخرى، ودائما بيكون عندنا سؤال إن بيجينا شك اللي هل إحنا أذكياء عاطفيين أو لا؟ يعني هل أنا انولدت معها ولا هل أقدر أتعلمها؟ فهل هو شيء فطري ولا شيء يمكن تعلمه؟ طيب شوفوا الاي كيو ذكائك العقلي الان، لو اختبرت الذكاء العقلي والبشر عموما يتراوحون بين 90 بين 100 وفيها، يعني يزيدون شوي وينقصون شوي. انك تمتن وتقوي ذكائك العقلي هذا يصل الى درجه الاستحاله، صعب. العقلي خلاص ثبت، الذكاء العقلي له مواصفات خاصه. لكن الذكاء العاطفي ولحسن الحظ ولنعمه وهبها لنا رب العالمين أنك بإمكانك أن تمتنها. ما في أشخاص معينين في، أو ربما أنتم في لحظة من اللحظات أو وقت مخد كنتم سريعي الانفعال ثم مع الأيام كنتم أكثر هدوءا. ما في، صح ولا لا؟ ما في بعض ممن يعني حولكم أو ربما أنتم أصبحت نظرته الحياة مختلفة عن نظرته الأولى. الذكاء العاطفي ولله الحمد والفضل والمنة بالإمكان تمتينه. الحبيب اللهم صل وسلم عليه عندما أتاه ذلك الرجل قال أوصني يا رسول الله، قال إيش؟ لا تغضب. ولو كان الغضب وهو أحد مكونات أو السيطرة على الغضب أحد مكونات الذكاء العاطفي، ولو كان الغضب لا يتغير وهو الذي لا ينطق عن الهوى لما قال له لا تغضب. ما قال له. دام بعض الناس يقول أنا طبعي، لا مو طبعك، وصدق أنت خلقت هكذا زين، ولكنك يظل في جانب اختيار عندك. لذلك لا، الذكاء العاطفي بالإمكان تمتينه صحيح. لكن يا أخواني يا أخواتي أعطيكم قاعدة جدا مهمة. التغيير في الحياة لا بد أن تدفع ثمنه، إما أن تدفع ثمن ألم التغيير وهو معجل، أو أن تدفع ثمن ألم عدم التغيير وهو مؤجل. التغيير له ثمن. لذلك ماذا يقول الشاعر؟ يقول لولا المشقة لساد الناس كلهم، الجود يفقر والإقدام قتال. وقال واحد والله ودي أصير كريم، بس قال احتمال تفتقر. قال لا، خلي على الحال يا جل. لا، في ضريبة، لازم تدفع ضريبة. لازم، يقول زي زجر أحد كبار الحفاظ، يقول لا بد أن يرشح جبينك. لذلك ليش أنتم الآن اسمحوا لي يعني أنا أفتخر فيكم، جايين ويوم أربعاء أخو يوم الخميس في مشاعر، ممكن تطلعون ممكن تروحون ممكن تجون زين، ومع ذلك آثرتم المجيء. والله الصحيح. لا، هذه النقطة أتوقف عندها. الحين اللي في الشوارع ولا المطاعم ولا أنا لا أنكر عليهم، الترفيه جزء من الحياة، لكن أنتم عندكم الترفيه الفكري زين. ترى بالمناسبة رفاهية الروح ورفاهية الفكر من أرقى وأجمل الرفاهيات. الرفاهية الحسية سريعة الانقطاع، لكن ما تمارسونه أنتم رفاهية فكرية. لذا أنا أقول لكم لا، لازم يبذل الإنسان جهد، لازم الإنسان يبذل جهد في حياته. فالذكاء، وأعطيكم بس حاجة حتى في القيادة بالمناسبة، في القيادة تقريبا يعني في عدة دراسات قالت أن الكثير البشر 4% يولد قائد. 4% يولد قائد، مثل من؟ مثل معاوية رضي الله عنه. معاوية عندما كان يسير وكانت خلفه أمه هند رضي الله عنها، فقال أحدهم كان يمشي معه قال والله سيحكم قومه، والله إن هذا الطفل أو هذا الصبي سيحكم قومه. قالت هند قالت ويحك إن لم يحكم الدنيا. واضح من الآن. وفعلا معاوية يعني هو من أسس الدولة الأموية. الشيء الثاني 4% هذول ما فيهم رجع. والله لو زي واحد من يوم من الأيام في إحدى الوزارات كان في دورة وشكله جاي مغصوب، شكلهم جايبينه، قال لازم تروح. فجاني قبل ما ألقي الدورة قال اسمع يا أخوي خالد، قلت سم. قال شفت كم دورتك؟ قلت 3 أيام. قال لو وضعتها في حقن. قلت ايوه. وأتيت باقي الدورة هذه وقول جبت بعد معها 5 عناوين وجبت اللي يقدمونها غيرك. قلت طيب، وكلها حقن. يقول
ثم حقنتم عقلي. يقول والله ما راح اتغير. سود الله وجهك. اي والله قلت شويه ما قالها قدام، قلت طيب وش المطلوب؟ قال والله بس. قلت والله بكيفك والله بس اقعد خلينا نشوف وجهك على ما قال ونسولف معك ونضحك. وبعض الناس ترى هو رافض فكره التغيير، وهذه اشكاليه. التغيير ترى فعلا كلام لا يعني قولا واحدا يبدا منك. التغيير يبدا منك، انت من ستغير نفسك. وش كان السؤال بس رجعني انا؟ اللي هو هل واحد بيقدر يتعلم الذكاء العاطفي ولا اي خلينا صح. بس النسب 4% قاده و4% ولدوا بذكاء عاطفي، زي الاشج بن عبد القيس اللي قال فيك خصلتان يحبهما الله الحلم والانات وهي مكونات الذكاء العاطفي. زين، هذا ولد فيهم. فيه 4% هذا ما يغير الشيء. كم 92% كلها تكتسب. بعض الناس ترى ما يولد قائد، لكن اكتسب صفات القياده وتعلم صفات القياده. ومن اهم ادوات التعلم ان ترزق بقائد جيد تحاكيه. هذا اللي عنده قائد جيد عز الله انها نعم من نعم الله عليه. اي نعم. فاقول لك لا، هي تكتسب، في الاغلب انها تكتسب. طيب دكتور خالد، اسمح لي ارجع ورا شوي. يمكن لقطت منك موضوع اللي هو الوعي الذاتي. يمكن يختصر المفهوم او يختلف من شخص الى اخر او من مجتمع الى اخر، ودائما يعني يحصرون مع مفهوم الوعي الذاتي ان الشخص يعرف نفسه. بس الى اي مدى يعرف نفسه؟ هنا دائما يكون السؤال. فمتى نقول ان والله هذا الانسان واعي بذاته، خصوصا انها من اهم مكونات الذكاء العاطفي؟ الله يقول في كتابه: بل الانسان على نفسه بصيره. وعندما سئل سقراط عن النجاح وعن السعاده قال: اعرف نفسك. اعرف نفسك، اعرف نفسك. وقد سألت هذا السؤال في جلسة مثل هذه الجلسة الجميلة، فقلت: من أنت ومن أنت؟ فجاء واحد قال: أنا غيمة فرح. وواحدة من الأخوات قالت: أنا نبضة خفوق. أنا أقول دائما هؤلاء متأثرون بالمنتديات. تعرفوا المنتديات؟ لا شغل المنتديات مخاوي الهم مدري مخاوي مدري. لا ما ينفع. لا ما يمشي. أزيدك أن بطاقتك الشخصية لا تعبر عنك. بطاقة أنا يشاركني في اسم الثلاثي 4، وفي اسم الرباعي الظاهر 4، في اسم الثلاثي يعني أكثر من واحد نشترك فيه. مو أنا. إذا قلت لك من أنت، مو أنا. ولا تطلق على نفسك تقول والله أنا رجل صلب الإرادة قوي الطموح مدري. لا هذا كلام. الوعي بالذات قيمة عالية. من أنت حقيقة، وهي عبر الإجابة على عدة أسئلة لابد أن تجيب عليها. وتدرون أنه أصعب سؤال السؤال بمن أنت. أصعب سؤال يسأله الإنسان أن يسأل من أنت. تقول أحيانا يصابون بصدمة إذا قلت من أنت. سبحان الله، يبدأ ينتبه. من أنا؟ والله من أنا من أنا فعلا من أنا. هذه عدة أسئلة تكشف لك وتميط اللثام عن جزء كبير من شخصيتك. أولها: ما هي نقاط قوتك يا أخي؟ ما هي نقاط قوتك؟ ما هي الأشياء الجيدة فيك؟ ما لازم لا بد يا أخوان أن نقف على الأشياء. اجعلني على خزائن الأرض إني حفيظ عليم. من القائل؟ يوسف عليه السلام. وبالمناسبة كان المتوقع من يوسف أن يقول غير كذا. كان يقول: اجعلني على خزائن الأرض إني نبي ابن نبي ابن نبي ابن نبي. لكن ما كان يفتخر بهذا، لا. وهي قمة الفخر. لكن اجعلني يعرف نفسه. إيش الأشياء الجيدة فيك؟ إيش مهاراتك الجيدة؟ إيش صفاتك الجيدة؟ لابد تعرفها يا أخي. والهدف من هذا ليس تزكية النفس. الهدف من هذا أن تعرف نفسك وأن تعزز لصفاتك الإيجابية وتقوي منها وتستكثر منها. ما هي صفاتك السيئة؟ اسمح لي، ما في، طبيعي. وكفى بالمرء نبلا أن تعدى معايبه. عند عديت 30 عيب ترى كثر زين حلوة عادي. كل ابن آدم خطاء وخير الخطائين التوابون. خير الخطائين كلنا ترى جبلنا على الخطأ. وترى يعني أنا أقول بعض الناس يقول ترى من حقوقك 9 في الحياة لعل أسردها في وقت لاحق. ترى إنك تخطي ليس متعمدا. لا تخطي متعمدا، انتبه، مو تخطي متعمد، لكن أن تخطي. أنت بشر، تسيء التقدير في حالات كثيرة. أنت بشر.
ذكرني. انا صرت زي الطنطاوي، تعرفون الطنطاوي الله يرحمه؟ اللي تعرفون هو الطنطاوي على مائدة الافطار يلف ثم يبلش المخرج. الوقت وقتك دكتور، احنا قايلين لهم للفجر. اللي هو ان شلون الانسان يعرف انه واعي بذاته، وكيف يوعي بذاته عبر عده اسئله. ما هي صفاتك الجيده؟ ما هي صفاتك السيئه؟ وتقبل يا اخواني، انفتح للاخرين، تقبل للاخرين، لا ترهب من حولك اذا ما تحدثوا عن ملاحظات فيك، لا ترهبهم. بعض الرجال وبعض النساء وبعض المدراء يرهب من يتعاملون معه اذا ما ابدوا ملاحظه معينه. يا اخي انفتح لهم، يا اخي انفتح عادي. يا اخي القرآن علمنا كيف، وهو الحبيب اللهم صل وسلم عليه سيد بني آدم وأكمل البشر، قال له عبس وتولى عندما موقف معين تصرف بطريقة يفترض أن هناك طريقة أفضل، وقال عفى الله عنك. شوفوا الأدب القرآني بالمناسبة، شوفوا الأدب القرآني، عفى الله عنك لما أذنت لهم. فقال العلماء قدم العفو قبل المعاتبة. البعض إذا لقى عليك شيء وده يطير وتلقاه يحرج عليك، وكل الناس يدرون إلا أنت، كل الناس دروا عن المشكلة إلا أنت. أي لا صدق والله يا إخواني، لازم يا إخواني، ما كان لنبي أن يكون له أسرى حتى يثخن في الأرض. طبيعي الإنسان يخطئون، طبيعي البشر، لابد تعرف مع يا أخي انفتح الآخرين. طبعا أفضل وسيلة تعرف يا أخي أن تراجع نفسك. يا إخواني أعطيكم نصيحة، أعطيكم حاجة جدا مهمة لتحسين وتطوير الشخصية، أن يكون لك يا أخي في الليل يا أخي قبل أن تنام إيش صار اليوم، إيش المواقف. إحنا عندنا مر علينا مواقف، مثال والله جلست أنت مع أحدهم، اتخذت قرار حاجة كذا، إيش اللي صار؟ هذا القرار أو هذا الموقف، ارجع وأنت هادئ البال، ارجع حلله. وهذه يسمونه دائرة التغيير، أحد دوائر التغيير. الموقف، اختر موقف زين. أنا والله موقف اليوم والله مثلا مع أحد الباعة، مثلا صار بيني وبينها حاجة معينة، أو مع أحد العمال زين. أرجع أختار الحالة، الجزئية الثانية أفصل أبسط الحالة، إيش اللي صار بالضبط. أنا طلبت منه الخدمة الفلانية، ثم طلب كذا ثم كذا ثم طلب مبلغ مثلا زين. ثم ماذا حدث؟ هذا ماذا؟ ثم لا، هذه الثانية. الثالثة ما هو التصرف الأمثل؟ شفتوا هذا التصرف الأمثل إذا مشيت عليها تدري حياتك تتغير. تدرون أعطيكم نسبة مخيفة أن أغلب الأخطاء التي يقع فيها البشر أنها أخطاء متكررة بنسبة 70%، مع اختلاف الشخوص والأماكن والأزمنة. يعني أنا خلاص، أنا مثال أعطيك من الأمثلة الدارجة، أني مثلا ما أتفق مع أحدهم على قيمة معينة، اليوم مع السباك، بكرة مع الكهربائي، وبكرة مع الميكانيكي، نفس الخطأ. لذلك دائما في حياتك اجعل هذه الدائرة هذه بالضبط، الموقف الجاي أو التصرف الجاي ماذا سأفعل. يا أخي وأنا دائما أقول يا أخوان، إذا اتفق من حولك على أنك عصبي، أمك أبوك اللي حولك، لا تعاند يا أخي، لا تعاند، لا تكابر. البعض ترى أحيانا في شيء من الكبر وفي شيء من عزة النفس الغير يعني مقبولة في مثل هذا الاتجاه. خلاص يا أخي، بعض الناس. وأيضا أسوأ من هذا كما قلت لكم، الذي يرهبك يروعك. تجي تعطيه ملاحظة معينة ثم يبدأ ينبش في تاريخك، تذكر ايش سويت أنت وتذكر ايش سويتي، ثم خلاص ايش هدفه؟ هدفه يعني المرة الجاية لا تقول لي شيء. عرفتوا؟ هذه طريقة غير جيدة وغير حضارية وغير إنسانية وغير أخلاقية. أيضا من الأشياء الجميلة حتى تعرف نفسك يا أخي ايش سويت، ما هي منجزاتك. يا أخواني يا أخواتي، أنا أعتقد مثال حضور مثل هذا اللقاء منجز جميل والله العظيم لي ولكم. منجزاتك مو لازم تفوز ترى بجائزة نوبل ترى، ولا بجائزة الدولة التقديرية، مو لازم. إنجازاتك يا أخي، عد إنجازاتك. حتى في كتاب اسمه رتب فراشك، سمعتوا عن هذا الكتاب؟ حلو، رتب فراشك. يقول أول ما تبدأ من أجمل الأشياء، والله صدق فكرة حلوة، يقول إنك تبدأ بشيء زين، رتب فراشك ثم تتوالى بعدها الإنجازات. عرفت فكرته؟ لذلك دائما يصير عندك تصور يا أخي على أشياء، أنت أكيد حققت أشياء كذا. والله لو شوفوا أنتم من أول الحبيب اللي هناك إلى الحبيب اللي هنا، كلكم لو كل واحد أنا قعدت معه وأنا عندي قدرة جيدة على الكتابة وأخذت قصة حياته ثم سردتها كرواية ثم أنت قرأت قصتك، تقول يا الله معقولة في ناس بهالعظمة. هذا أنت ترى، والله صح. كم موقف مر عليك
كم حالة، كم حفرة وقعت فيها وتجاوزتها، كم ألم، كم خذلان ربما، كم وكم. هذه ضمن إنجازاتك، ناهيك عن الإنجازات الحسية. أيضا منهم الأشخاص الجيدين في حياتك، يا أخي لازم تعرفهم. يا أخي من الشخص اللي إذا اقتربت منه في حياتك يا أخي أضاف لك شيء. وأنا عندي قاعدة في الحياة: الشخص الجيد في حياتك ليس الذي يحببك في نفسه، بل الذي يحببك في نفسك. تحب حياتك معه، تحب حياتك، يعني يركز على نقاط قوتك، يركز على الأشياء الجيدة، يهون عليك، يعني يسهل عليك الأمور، يمد لك اليد إذا تعثرت. هذه الأشخاص اللي موجودين في الحياة. وبعض الأشخاص أكون صريح معكم سامين، سام يضعفك، وعنده قدرة على خرق خزان طاقتك، عنده قدرة عجيبة. باللوم، لوام، نقاد، يتدخلوا في الخصوصيات. أقول هذول بعض الناس. وبمناسبة اللوم يا أخواني لا تلومون أحد، خاصة في العلاقات. ترى اللوم أحد أدوات الخنق العاطفي. تعرفون الخنق العاطفي؟ يخنق. ليش ما وبعدين العلاقات، حتى في العلاقات جزء من الذكاء العاطفي ما فيها إلا لازم تكلم، لازم ترد علي، لازم تردين علي. هدى الله يطول عمرك. هذا خنق عاطفي. الخنق العاطفي أو الحصار العاطفي هذا يدمر العلاقات تدمير. وهذه علاقة سامة والله صحيح. ليش أنا أقول لهم يا أخواني، أفرض أنا وأخوي أحمد علاقة، ليش ما رديت عليه؟ ليش ما كلمت؟ ليش أخوي أحمد عنده مشاكل وأنا فتحت عليه جبهة جديدة، فهمتوا؟ فتحت عليه جبهة جديدة، فلذلك أحيانا ممكن يضحي بالعلاقة لأنه قوته بيخليها على الأشياء الثانية. أيضا جزئية جدا مهمة في الحياة يا أخوان، جزء من معرفتك ما هي قيمك. إيش قيمك؟ ما هي القيم اللي عندك؟ إيش القيم اللي تحكم حياتك؟ إيش القيم اللي عندك أنت؟ الحين في بعض الناس عنده قيمة العلم، بعض الناس في قيمة والله العطاء، في بعض الناس قيمة الأسرة، في بعض الناس وقولها وللأسف وبالفم المليان قيمة الشهرة عنده. يتنازلون عن كل شيء. بيش؟ إذا قلت عدد المشاهدات. واسألوا بها خبيرا. أنا عندي معلومات. أنا ترى ما أقول لكم رأي، أقول لكم معلومات. إيه قيمة الشهرة؟ ممكن تسوي أي شيء في سبيل الشهرة، أي شيء. لذلك ما هي قيمك؟ لازم تصير قيم محددة، وهذه طبعا لها دورات محددة. لذلك هذه الأسئلة هي التي تخبرك بمن أنت. جزئية ثانية بس أنا بعطيكم إياها الله يسعدك، في مسألة الوعي بالذات. الوعي بالذات يعني هل عندك القدرة على تسمية مشاعرك في لحظة غضب؟ هل بإمكانك أن تقول أنا غضبان من السائق الفلاني الذي أخطأ علي في الطريق؟ ما راح تعالج مشاكلك ولا تسيطر على مشاعرك دون تسميتها. لا بد أن تأتي بالعدو، تحضر العدو أمامك. إذا ما سميت الغضب، أنا كيف راح أجيب آليات كظم الغيظ الآن عندي وأنا ما سميت؟ لأنه راح يسوي بك إيش؟ يقولون يعني يسمونه الاستعباد العاطفي. العاطفة راح تستعبدك. لذا جزئية مهمة لازم نسمي مشاعرك. أنا قلق من الموضوع الفلاني. بالمناسبة تدري أنت الآن لو سميت الآن سبب قلقك أو غضبك أو أي مشاعر، تدري أنك بمجرد تتبع المصدر إنها تجد المصدر ما يستاهل، تجد الموضوع ما يستاهل، وأشياء كثيرة. لذلك الوعي الذاتي أنك تعرف نفسك وأن تكون قادرا على تسمية مشاعرك. بعض الناس يقول إيش فائدة أقول لي غضبان؟ أقول لك غضبان لأنك أول شيء توجد المصدر. الأمر الثاني أنك تستدعي آليات وميكانيزم كظم الغيظ لهذا الموقف. هذه الفكرة. عظيم. طيب دكتور، أنا ودي يعني احنا تطرقنا لموضوع الذكاء العاطفي وكيف انه يؤثر على بعض بمكوناته ويؤثر ما بين تفاعلاتك وتفاعلاتك، يعني تفاعلاتك مع الناس، تفاعلاتك حتى بينك وبين نفسك. أنا ودي ننط على بيئة العمل. بما أن أغلبنا اليوم موظف إلا إذا كان في طلاب هنا ما أعرف. بس ودي أخش على بيئة العمل وأقول أجيب الذكاء العاطفي وأحطه عند موظف. أقول شلون هذا أداء بيتحسن إذا عنده ذكاء عاطفي، وهذا شلون أداءه ما راح يكون جيد إذا ما عنده ذكاء عاطفي. ممتاز. وهذا السؤال جيد. قلت لكم أن الذكاء العاطفي في كل مناحي حياتك بعد توفيق الله وتسديده هو المعول عليه نجاحك، هو المعول عليه نجاحك. الذكي عاطفيا في الحياة وفي بيئة العمل عنده عقليتين مهمتين. العقلية الأولى عقلية الحل. أنا كنت أعطي دورات للقادة، قلت
لا بد أن الموظفين ومن حولك يملك عقلية الحل، وحتى ونحن في بيوتنا وشوارعنا عقلية الحل. بعض الناس ترى يملك عقلية المشكلة في الحياة. عنده إيش يعني عقلية الحل؟ أعطيكم حاجة جدا مهمة وتنفعكم بإذن الله تعالى في موضوع عقلية الحل. عقلية الحل، تدرون أول مكون من مكونات عقلية الحل أنك تتوقع حدوث المشاكل. لا يا أخي، بعض الناس إذا أتت المشكلة توقع أن الدنيا قد خصته بهذا. المشاكل طبيعي يا أخواني، وجود المشاكل طبيعي. اللي مو طبيعي أن نرفع الراية البيضاء للمشاكل وأن نستسلم لها. الأمر الثاني في وجود المشكلة، هذه عقلية الحل. شوفوا عقلية الحل، وأتمنى أنكم بس تلقونها إن شاء الله، تلقونها في سنابي موجودة. لا تستعجل في اتخاذ الحلول، لا تستعجل. شوفوا في كلمة مشهورة يقولون كل مشكلة ولها حل، وأنا أقول هذه الجملة تحتاج إلى تفصيل. إذا كان حلا واحدا فهو خطأ، كل مشكلة ولها حلول 10 وأكثر. وإذا كان المقصد أن لكل مشكلة حل وتنتهي المشكلة تماما فهذا تصور خاطئ. خذوه، ترى يا إخواني أخواتي، أحيانا بعض المشكلات مو لازم تنتهي كلها، مو لازم. ترى بنسبة 30 40 50 أيا كانت النسبة انتهت ترى فتح، ولا بد أن تحتفي به. أيضا عقلية الحل عندها قدرة على توليد الحلول. يا أخي ولد الحلول، لازم تعيش عندك قدرة على توليد الحلول. الحل الأول، الحل الثاني، الحل الثالث. والقاعدة هنا أن الحل الذي يأتي متأخرا يكون أكثر نضجا. أيضا الصبر يا أخواني، ما في شيء، ما بعض الناس مو بصبور ويستعجل في النتائج. إنما يوفى الصابرون أجرهم بغير حساب. وعمر يقول وجدنا خير عيشنا بالصبر. حياة بدون صبر ما فيها، ما في الحياة قائمة على الصبر. في كل شيء قائمة على الصبر. اللي قليل الصبر ما راح ينجح في حياته، ولا راح يسعد في حياته، ولا راح يتكيف مع الآخرين ولا مع الظروف في حياته. أيضا من الأشياء لابد يكون الذي عقلية الحل دائما عنده قدرة أحيانا على إيجاد المشكلة. كما قلت، إذا أوجدت مشكلة في مجتمعك، يعني في بيئة العمل، إذا حصل مشكلة أعطيك نصيحة، أوجد معها حلولا واذهب إلى صاحب الأمر بالحلول، وليس بشرطا وليس ضروريا أن تطبق حلولك، لكن يعطي انطباعك على أنك عقلية حل. أيضا يعني ناخذ عقلية الحل من وين؟ من نملة سليمان، عقلية حل. قالت نملة إيش؟ يا أيها النمل ادخلوا مساكنكم. نملة يعني إيش؟ نملة في اللغة العربية نكرة تفيد العموم، يعني ما كانت وزيرة خارجية ولا كانت وزيرة استخبارات، نملة يعني من عموم الشعب. لذلك الشخصية المبادرة هي شخصية مبادرة. الشخصية المبادرة في جهة العمل وفي الحياة لابد يا أخي أشخاص مبادرين. أنا أقول دائما يا أخي هذا الوطن الذي نعيش تحت سمائه وفوق أرضه، نحن جميعنا كلنا مستفيد، وحتى لو كان مقيما مستفيد مما فيه. يا أخي إذا وجدنا أي شيء خل بأمنه أو ببنيته التحتية لابد كلنا مبادرين. لا بعض الناس ما هو مبادر، بعض الناس لا هو صاير بس تابع لا أكثر. قيمة المبادرة قيمة عالية. قال لمريم وهزي إليك بجذع النخلة. معلومة لأخواتي النساء، النخلة لو اجتمع عليها 10 من أشد الرجال ما استطاعوا هزها. ومعلومة لإخواني الرجال أن لحظات ما بعد الولادة من أشد حالات الألم الإنساني، ضعيف المرأة في أشد حالاتها، ومع ذلك قال لها وهزي. هذه المبادرة. لابد تتحرك يا أخي، لابد أن تفعل شيء. أعطيكم حاجة في الحياة، مشاكلك ما راح تنحل وأنت ساكتة. الظلم الذي عليك لن يدفع وأنت ساكت، حقك لن يعود وأنت ساكت. مبادر، لازم تكون مبادر. ظروفك لن تتحسن وأنت ساكت جالس بدون أي حركة. لابد تتحرك، تعود من نفسك، أولادك تعودهم. وجزء من الحركة وجزء من المبادرة بالمناسبة التعبير عن المشاعر. لذلك هذه نملة، يا أيها النمل. شوفوا أنا أعطيكم يا أيها النمل، أعطيكم خاصية أخرى. إيش يا أيها النمل؟ يعني كل النمل ما خصت بالموضوع أقرباها. وهذا جزء يا أخوان من قانون الوفرة في العمل. لابد تنقل المعرفة لمن حولك يا أخي. قانون الوفرة ما تكون والله مختص. بعض الناس عنده قانون الشح والندرة. لابد يكون في الحياة كلها جزء مهم في الحياة، ومن سعادتك ومن نجاحك ومن توفيقك الإخوان من أبشع أوجه ومظاهر قانون الندرة الحسد في العمل. يا أخي بتشوف زملائك قد تفوقوا عليك، لا بس يكون عندك تدعي لهم بالخير، وهذه توافيق وهذه أرزاق وهذه اجتهادات، وإن شاء الله تدور عليك في المستقبل. ادخلوا مساكنكم، هذا الحل. شفتوا أبو سعيد قال هي ما روعتهم، أعطتهم حل، ما قالت
سيحطمنكم، لا قالت ادخلوا مساكنكم. ثم بعد ذلك بينت لهم السبب، سيحطمنكم، لا يحطمنكم سليمان وجنوده وهم لا يشعرون. الأخيرة ترى جزئية جدا مهمة في الحياة وفي بيئة العمل، وهم لا يشعرون، يسمى في اللغة قانون الاحتراس. لربما يتبادر إلى الذهن أن سليمان وجنوده قد قصدوا، بعض الناس شكاك، قالت وهم لا يشعرون، تراهم جوهم ما يدرون عنكم. لذلك حتى في الحياة يا أخي لا غلب حسن الظن، في العمل غلب حسن الظن. وأنا بعطيك للحياة وللعمل يا أخي، إن في موضوع لم تجد له مخرجا، الأصل أن نوجد مخارج لتصرفات من حولنا، هذا الأصل، ومن ضمنها حسن الظن وحسن النية، أو نوجد مخارج، لا نعطل الحياة بسوء الظن. زين. وحتى أن العرب قالت لئن تخطئ وقد أحسنت الظن خيرا من أن تسيء وقد أصبت الظن أو أحسنت الظن. لذلك أنا أقول دائما لا يا أخي، خليك دائما محسن الظن في الآخرين. بتقول لي والله يا أخي التصرف صعب. الذكي عاطفيا مو يروح يحرج على فلان ويلف على العالم وسوى وفعل، لا، يتصل عليه يا فلان. وشوف الأسلوب يا أخواني، الأسلوب ترى مهم في الحياة، الكلمة الطيبة مهمة في الحياة. والله العظيم يقولون إيش؟ يقولون أن الكلام اللين يغلب الحق البين. الكلمة الزينة تفوز، في الحياة، وهي مكونات الذكاء. الكلمة الزينة، بعض الناس يا أخي أنا ما أدري من قال له خليك عنيف، ما أدري من قال له ترى هو التصرف الجيد. ألم ترى كيف ضرب الله كلمة طيبة كشجرة طيبة أصلها وفرعها تؤتي أكلها إيش؟ كل حين. الشجر لا يؤتي أكلها كل حين، الشجر موسمي. الكلمة الطيبة تؤتي أكلها كل حين. في أحد منكم يقول لا أنا ما تنفع معي الكلمة الزينة؟ من يقول لا أنا الكلمة العين الحمراء تمشي معي؟ في أحد خواتي، في أحد يقول لا أنا لا الكلمة الزينة لا. طيب منهم أجل؟ من اللي وينهم ذولي؟ وين ساكنين ذولي اللي قال معهم لازم الكلمة؟ لا. وبعدين الكلمة يا إخواني الحزم غير العدائية، الحين تحتاج إلى حزم. لكن الأصل الكلمة الطيبة يا أخي، الأصل الكلمة الطيبة، الشكر كلمة طيبة، الاعتذار كلمة طيبة، مناداة الأشخاص بأجمل أساميهم كلمة طيبة، كل هذه الثناء كلمة طيبة. لازم يصير عندنا كلمة طيبة. لذلك أنا أقول في عموما في البيئة العمل لازم يصير عندك قدرة على التواصل مع الآخرين، وهذه جدا مهمة في تفاصيل معينة. يا أخي إخواني ترى في بيئة العمل ربما تلتقون بأشخاص ترونهم أكثر مما تلتقون بأهلكم. لذلك لابد تكون آلية معينة للتعامل يا إخواني. يا إخواني ترى من يعني أسوأ الأشياء في الحياة أن تكون بيئة العمل عندك جبل على رأسك، والله الصحيح. لذلك هذه نقطة جدا مهمة. بعطيكم بس حاجة جدا، سمعتوا بمصطلح اسمه الإيكي جي؟ أحد مر عليه المصطلح هذا؟ مر عليك؟ وشو؟ الله عليك. أيوة، الله يفتح عليك. فيه عالم نفس نمساوي مشهور اسمه فيكتور فرانكل. هذا من الذين استدعوا إلى معتقل أوشفيتس. هذا المعتقل اللي في بولندا الذي جمع فيه هتلر اليهود. وكان أستاذا في جامعة فيينا لعلم النفس، وكان صاحب مدرسة في علم النفس، وكان عنده نظرية معينة يعني أشرف على الانتهاء منها. فعندما اعتقلهم هتلر اعتقل عائلته كلهم، وجاب أبحاثه وجاب أخوانه وجاب كلهم. ما حصل أنه فقد أغلب أفراد عائلته، وأغلب بحوثه أتلفت. وكان البحث الذي يقوم عليه اسمه العلاج بالمعنى، أو الحياة لأجل معنى.
الايكي يعني معناه ايش معناها؟ المرأة الآن إذا تعطي مثلا لو الرجل يعطي لأسرته حياة، يعطي لنفسه حياة، يعطي لعمله حياة، يعطي لآخرته حياة، يعني يعيش في حاجة أنت عايش عشانها. وترى بالمناسبة يا أخواتي، الكلام الأخوات، ترى لا الحياة لا تقصر على زواج بس، الزواج جزء من الحياة ترى، هذه حقيقة. الحياة جزء من الحياة، الزواج جزء من الحياة، وليس كل الحياة، وليس كل الحياة، ولا الحياة الحياة عزيزة نفس، السعادة عزيزة نفس، لا تربطها بشيء، لا بزواج ولا بوظيفة، لا تربطها ولا بولد، لا تربطها بشيء. اربطها على ما هو متاح لديك، على ما هو متوفر عندك. فالإيكي جي أن تستيقظ لأمر ما هو الأمر الذي تستيقظ أجله في أجل العمل؟ فإذا كما قال أخي الله يسعده، قال هي 4 أشياء. الأول أنك تعمل عملا تحبه. طيب السؤال هنا الذي يتبادر إلى الذهن، كيف أحب العمل؟ يا أخي العمل يا أخي ظل عبء، ودائما يتهمونني بالمثالية. في أحد بيكمل علي بعد يقول أنت مثالي؟ الحمد لله. والإيجابية يا أخواني أخواتي، بس بوقف عند هذه النقطة الله يسعدكم جميعا، الإيجابية ليست مثالية. صحيح والله صحيح، يعني مو لازم ترى أكون في أكمل حالاتي، يعني لا توقعوني والله ما شاء الله محلق ومرفرف ولقد نعلم، الحبيب قال القرآن كاشفه عن وضعه، يقول ولقد نعلم أنك يضيق صدرك بما يقولون. عادي الإنسان يتأثر، واحد قال كذا، لكن القدرة أن لا ترد مشاعرك، ولكن أن لا تستسلم لها. أي مو لازم ترى كل الفرص معنا أكون والله ممتاز وظروفي زينة وأوضاعي جيدة والفرص كلها ما شاء الله تبارك الله، لا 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 لا، مو لازم. هذا جزء، هذه الإيجابية الحقيقية وليست الإيجابية المثالية. ما في لازم أكون لا طبيعي إني أتأثر أحيانا، لكن لا أستسلم. وأنا هذه قاعدة، لا تستسلم. أنا أردت دائما كلمتي المشهورة التي أرددها على نفسي وعلى كل من حولي، إن أردت أن تبكي في بعض المواقف فابكي، إن القلب لا يحزن وإن العين لتدمع وإن على فراقك لا يا إبراهيم لا محزونون. هذا كلام الحبيب اللهم صل وسلم عليه عندما فقد ابنه إبراهيم. فأنا عندما يحدث لك موقف ترى العين طبيعي تدمع، يا أخي طبيعي تتأثر، يا أخي طبيعي تتأوه، لكن أقول دائما لا ترفع الراية البيضاء، الله يحفظك، لا تستسلم، لا تستسلم. والله الحياة لا تقبل المستسلمين ولا رافعي الراية البيضاء. هات واصل طريقك. إذن الجزء الأول تحب عملك. كيف تحب عملك؟ ركز على إيجابياته. كيف تحب أي شيء؟ كيف أي شيء تتكيف معه تحبه؟ أعطيكم أبسط آلياته، أن تركز على الأشياء الجيدة فيه. ما هي الأشياء الجيدة فيه؟ في أشياء كثيرة في العمل يا أخواني، أشياء كثيرة في العمل. مصدر رزق، إنك والله مصدر خبرة وتجربة، مصدر التقاء بأشخاص معينين والله تستفيد منهم. في أشياء كثيرة وكلهم بحسب عمله. يعني الأمر الثاني أن تتقن العمل. أخواني أعطيكم نصيحة، أي تخصص لو الآن خاصة مع ثورة المعلومات الآن، لو قرأت منه نص ساعة لمدة 3 سنوات تقرأ من هذا التخصص، أي تخصص كان لمدة نص ساعة، سيطلق عليك على مستوى العالم لقب الخبير، على مستوى العالم. ترى نص ساعة مي بسهلة، ترى نص ساعة بشكل واعي مي بسهلة. أي ذلك لابد تتقن عملك يا أخي، لابد تطور مهاراتك، إتقان العمل عبر تطوير المهارات في أشياء جديدة. ولا بد يا إخواني أنك صدق، يعني بعض الناس لازم شوف الحياة لازم تمشي مع الناس، لأنك إذا تعدوك المسافة هذه ترى مكلفة قطعها حتى تصل. الأمر الذي يليه أنك تقدم خيرا للعالم في كل مجالاتكم. الأخوان هنا صح مكان جميل وما شاء الله تبارك الله، لكن يقدمون خير. الله من مشروع وبزنس وإضافة فكرية ومعرفية أضافوها في هذا المكان. أنا أجزم أن في هذا المكان قد تغيرت أشخاص كثر، حياة أشخاص كثر. الأمر الرابع أن تأخذ عليه مقابلا. إذا اجتمعت هذه الأشياء فأنت عندك الAKG اللي هي الاستيقاظ لأجل شيء ما، وهي من السعادة في العمل. والسعادة المؤسسية ترى يعني جميلة، بعض الأشياء هذه تقع على الموظف، بعض الأشياء تقع على المنظمة، وهذه طبعا لا، لكن من أهم الأشياء التي تقع على المنظمة العدالة والشفافية والتوصيف الوظيفي
والتحفيز في عند القدرة على تحفيز الآخرين، وأن يعمل ثم يجد. هذه نقطة جدا مهمة. هناك كثير من الجهالات مهما عمل يصاب بالاحتراق الوظيفي. سمعتم بالاحتراق الوظيفي؟ الاحتراق مهما عملت ما مهما عملت ما تفعل شيء. فهذا مما يعني يدور في موضوع المجتمع الوظيفي. عظيم. طيب دكتور، اليوم لما نتكلم عن بيئة العمل دايركت بشكل مباشر، يعني الأغلب بيعاني من موضوع الضغوطات، وما في واحد ما يداوم وما عنده ضغط، إلا إذا كان واحد يداوم وما عنده ضغط يقول لي عشان أسأل CV. اليوم وقبل شوي الدكتور تكلمت عن أن في بعض القرارات بناء على بعض الانفعالات أو بعض ردات الفعل ناخذها في موضوع أو يجي على طول على الجزء العاطفي من المخ، فنتخذ من خلال قرارات غير جيدة وما نتعامل مع الموقف بشكل جيد. فاليوم في بيئة العمل تكثر فيها الضغوطات راح تولد قرارات متخذة بشكل غير جيد وقد تكون عاطفية في غالبيتها. فاليوم كيف في بيئة العمل على سبيل الحصر أدير هذه العواطف في موضوع اتخاذ القرارات؟ هل الضغوطات فقط في بيئة العمل؟ اللي ما يشتغل ما عنده ضغوطات. شوف فيلم ذا كاستوي حق توم هانكس، كان عنده الحالة مع كورة صغيرة تهاوش معها، ولدي قبل فترة ما عنده شيء، ما عنده منفعل مثل خسران في لعبة معينة. ما في أحد ما عنده ضغوطات. شوف، ما دمت في هذه الدنيا وحولك ناس، وما دمت تتمنى وعندك أمنيات، وما دمت تعيش في وسط بيئة وتتعامل، لابد أن تحضر الضغوطات في حياتك. القضية هنا ليست إبعاد الضغوطات من الحياة، القضية هنا هي السيطرة على الضغوطات والتعامل معها بشكل جيد. في ضغوطات، عدة ضغوطات، وهذا طبيعي يا إخواني. في عدة ضغوطات، في ضغوطات مادية، في ضغوطات أسرية، في ضغوطات مجتمعية، في ضغوطات نفسية الحين أن نحن من يتسبب فيها. أعطيكم مثال، وهذا قد يكون أحيانا بشكل لا إرادي. مواقع التواصل للأسف أن نسبة كثيرة منها تعمل على صناعة التفاهة، وهذه حقيقة. التفاهة في الحياة، إيش كلنا؟ وش شربنا؟ هذه ساعتي، هذه شنطتي، هذه كذا، هذه كذا. مسرحيات، أفلام كل ما قل عدد المشاهدات فلمت خويتها وفلموا ذا، حتى ما في شيء. إيش اللي يصير للأسف؟ أنها بدأت تعتمد على الحس وعلى الشكل، للأسف يحدث أحيانا بشكل لا واعي. أحيانا أشخاص يتابعون فيعتقدون هذه الحياة، هي فلان اليوم في باريس وبعده في فيينا وقبله في كذا، فتعتقد أو يعتقد الآخر مع أن هذه الحياة وكل الناس سعداء إلا هو. لنشوف عدد معين، فالعقل دائما عنده قدرة على التعميم. عنده في ضغوطات يا اخواني، المتابعه احيانا غير واعيه. يا اخي اذا كانت هذا الشخص او هذا كذا، احيانا ممكن ترى بالمناسبه قد يضغط عليك بسوء طرحه. الحين يضغط عليك لانك احيانا تجري مقارنات وانت ما تدري، وهذا لا شك يسبب يا اخواني ضغط. اقول لكم صريح معكم، حتى مع الجيل الجديد يشوفون والله فلانه وعلانه، فتعتقد او يحس بالضآلة، يحس انه ضئيل. وانا اقول الشهرة يا اخواني، خلينا نكون صريحين وخلينا نتكلم بصراحه في هذا الموضوع، وهذا جزء حتى من ذكائك العاطفي، لان في وعي بالامور. الشهرة كثير على السؤال على ماذا اشتهروا. يا اخي ما نطرح هذا السؤال. بعضهم يشوف يا اخي الله، بقول لا والله في قلبي اذا شافوا كانهم ما ادري شايفين ملك قد نزل من السماء. يا اخواني معقوله؟ وهذه اكون صريح معكم، لابد ان نتحرر من هذه العقليه. بس هذه العقليه ان المشهور ان الشخص عنده من المشكلات وعنده من الآلام وعنده من الأخطاء وعنده ما بالكم في أشخاص معينين تصدروا بطريقة ما. النقطة التي أريد أتحدث عنها، إذا كان يضغط عليك هذا الموضوع، يضغط عليك، شيله من راسك والله صدق. لازم تعيش بهدوء شوي. العقل يحتاج ترى يهدى شوي. العقل ترى المتحرك يفكر في كل وأعطيكم بعد أزيدك من الضغوطات النفسية، أنك عندك والله 30 40 50 متابعة بتويتر وهنا. أنتم عارفين المد المعرفي هذا والموج
موج المعلومات واللقطات والتغريدات هذا انه يربك عقلك يسبب عليك اثر؟ تدري ولا ما تدري؟ هذه نقطة جدا مهمة. إذن الضغوطات باختصار متعددة الضغوطات. أبعطيكم جزئية جدا مهمة. هل تعتقدون الإنسان إذا أتاه ضغط أن الضغط يجي ويروح عادي؟ شو يسوي؟ ها؟ أيوة، إيش يسوي؟ أيوة، كل هذا إيش يسوي؟ ها؟ أيوة أيضا إيش يسوي؟ ها؟ أيوة، إيش يسوي؟ تزيد انفعالاته. يعتل يا أخواتي، يمرض. 70% من الأمراض، أحد عنده شك على أن المرض النفسي أو الألم النفسي والضغوطات والتوتر والغضب والقلق وكل هذه الأمور أن 70% من العلل الجسدية بسبب هذه الأمور؟ أحد إلى الآن يشك؟ أحد إلى الآن؟ بعض الناس يتوقع أنه ضاق صدري خلاص يضيق صدري وخلاص. لا، إذا تعبت النفس تكلم الجسد. هرمونات، لو يا أخواني يا أخواتي، الضغط، السكر، القولون، القرحة، أمراض الشرايين، وقيسوا هشاشة العظام، كل هذه ارتباط مباشر. عضلة القلب وضعف عضلة القلب، هذه كلها ارتباط مباشر بالضغوطات وبالأمراض. لازم يا أخي صحتك. أنا أقول ده أول نقطة. شوف، لا يهمك أحد، وأنا أقول دائما الله الحافظ، وأسأل الله تعالى من ابتلي بمرض أن يرفع قدره في الدنيا وفي الآخرة وأن يشفيه ويعافيه. لكن أقول حافظ على صحتك، الله يوفق، حافظ على صحتك. والله يا أخواتي الوالدة دائما تقول ترى والله ما حد نافعك فيك، ما حد. قلت طيب اللي حولي، قالت بنتك ما راح تاخذ الضغط منك يوم، ولدك ما يقول يا ابوي عطني السكر هالشهر، السكر علي. وده ما يقدرون، لذلك والله صدق انا اقول الله يصيح لكم، والله لا يهمك لا زوج ولا يهمك زوج ولا يهمك احد، صحتك رقم واحد. اختصر لكم ليش؟ ولا اولاد ليش؟ ترى بالمناسبه حتى بكره اذا لا سامح الله السين لو ما صار عاله على اولاده، صار عاله على اولاده. لذلك الضغط لابد تتعامل معه بشكل جاد. اول نقطه يا اخواني يا اخواتي في موضوع الضغط، لابد ان تعرف نفسك يا اخي، تعرف نفسك. هل تجيك حالات من الارق؟ تشعر بشيء من التنمل؟ ما عاد تستمتع بشيء؟ سريع الغضب والتوتر، ما تبي احد يقول لك كلمه؟ كفاءتك قلت، انتاجيتك قلت، عطائك قل، ما تشعر باي استمتاع في الحياه، كل المتع التي كنت تستمتع فيها ما عاد صار لها اي قيمه في حياتك، شهيتك خفت. هذه كلها مؤشرات. الغضب، الضغوط تمر بثلاثه مراحل. اولها الانذار. افرض انا عندي رحله الان، زين، وخرجت قبل الرحله بساعه او ساعه ونص او ساعتين، وقت بسيط. ايش الوضع الان عندي الادرينالين يبدا يفرز، دقات قلبي وسبحان الله واحيانا رعشه. هذا الانذار. اذا وصلت هنا خلاص ارجع الجسم على وضع. لكن في بعض الضغوطات تستمر الانذار ثم تذهب الى حاله اخرى اسمها المقاومه. تبدا مع الجسم يحاول ضغوطات. شفت، تخيلوا جسر عليه ضغط، الجسر هذا وزنه يعني يتحمل نقول 1000 طن، جاه 999 طن، ايش يسوي؟ يبدا يتارجح. يبدا الجسم الان وهو الضغوطات في هذه المرحله يفرز هرمون خطير اسمه الكورتيزول. الاول هرمون الادرينالين، الثاني الكورتيزول. هذا يضرب الاجسام، يضربه ضرب شديد، تبدا الاثار تبدا اولها، ثم بعد ذلك خلاص الانهاك يسمى، ينهك الجسم، لذا فتبدا الامراض. لذلك نصيحتي لكم اول نقطه يا اخواني، لابد والله الصحيح الجزء من بالمناسبه من اداره الضغوطات يا اخي، يصنع التوازن في حياتك. اخواتي يصنعوا التوازن في حياتك، اصنع التوازن. ان لنفسك عليك حقا، وان لربك عليك حقا، وان لاهلك عليك حقا. لابد حياتك متوازنه. ورهبانيه ابتدعوها ما كتبناها عليهم، حتى العباده دائمه ليست من لوازم، وليست من الله من اوامر او توجيهات الاسلام. حياتك متوازنه، انت الجانب الروحي
وانا ما اتيتكم موعظا، انا ما اتيتكم موعظا، لكن الحياه بدون جانب روحي ولا شيء، ولا شيء. ترى مو دوري الوعظ انا، لكن انا اتيت لاقدم لكم ما يجود حياتكم. الجانب الروحي، ليش الاغتراب الروحي هناك؟ الغربه الروحيه اللي عايشها الغرب، عايش في غربه روحيه، لذلك حالات الاكتئاب حالات غربه روحيه. ايش معنى غربه روحيه؟ ما يدري ليش جاء، ما يدري وين بيروح، ما يدري ليش صار هذا الشيء، ما يدري ايش، ما يدري، ما عنده اي شيء. لذلك الجانب الروحي، والله يعني اقول لكم، اختصر لكم وانهي الجمله هذه، الله غني عنا، نحن المضطرون الى رب العالمين. ذاك الجانب الروحي اذا كان حياتك تضعف والله تضعف، ما فيه، ما تصير هش او اي شيء يضعفك. الجانب العلاقات، لابد تكون جانب العلاقات دون افراط وتفريط. الجانب العلاقات مهم في الحياه، ولا بد ان تعتني بعلاقاتك، وان تختار علاقاتك، وان تنمي، قادر على تنميه علاقاتك وحمايه علاقاتك، كل علاقاتك الاسريه الزوجيه. طبعا العلاقات على مستوياتها. ايضا الجانب العقلي، احنا وجودكم يعني الانسان يا اخواني يحتاج، والله يا اخواني اقسم لكم بالله انني احيانا اسمع احد مقاطعي وانا القائل، او اقرا احد مقالاتي وانا الكاتب واتاثر، والله اتاثر. اخر مره قبل فتره قريت نصف كتاب المرحله الملكيه وكنت منسجم مع، انا اللي كاتب. ليش؟ لان الحياه الان يا اخواني ضغوطاتها زادت، العقل يذهل. تدرون ما كان يحدث قديما خلال 5 سنوات الان ترى يحدث بيوم واحد، ما تدري الا صار شيء، وهذا يربك العقل. المد المعرفي هائل الان، مد المعرفي هائل. تدرون اتوقع يعني في يعني قبل فتره دراسه ان يعني هذا الدراسه عام 22 ما بين ولاده او خلق ابونا ادم الى عام 2020 شيء، والسنتين هذه كلها كوم، يعني هذه الان لا اتوقع بالشهور. المد المعرفي هائل جدا، وايضا هذا من سبب ارباك العقل. لذلك انا اقول لك لابد تحدث توازن في حياتك. الجانب الذاتي يا اخي، نفسك يا اختي، نفسك يا اخوي. انا اسوء شيء في الحياه الانسان اللي شغال للاخرين وشمعه تحترق. يعني نستقيل يا دكتور ولا؟ لا انت ذكرتني في احد الهيئات ذكرتني باحدهم. كنت في لقاء مع احد اكبر الهيئات، كان عنده مؤشرات الرؤيه كبيره وقويه وصارمه. فجاني المنسق قال معالي المحافظ بيجي. قلت على راسي والله، بس يقول تكفى لا تتكلم عن التوازن في الحياه. شلون؟ قال لا تكفى، ترى والله اعتقد. قلت طيب يا اخي تعال تكلم انت، شو اللي جايبني انت؟ وفر عليكم فلوس، وفر عليكم شو، جيبه يتكلم. قال والله المجامعه للمحافظ، العاده التوازن في الحياه هي النقطه رقم 6 في كلامي، خليتها رقم 1. لمصلحه العمل لابد تتوازن في حياتك، لابد تتوازن في حياتك. والجزء ترى بالعمل جزء من نعم الحياه لا تستقيم بالعطاله ولا تستقيم بالفضاوه ابدا. لذلك الضغوطات، خليني اختصر لكم بس اساس الوقت. الضغوطات لها عدة أشياء. أولها صنف هذا الضغط هو أمر بيديك أو خارج عن إرادتك. مثال زحام الرياض الآن، أنا ترى ساكن في الملقا، تدرون كم جيتكم قاعد هنا؟ نص ساعة حتى أوصل لكم. لكن شو أسوي؟ إذا لم يكن إلا الأسنة مركبا فما حيلة المضطر إلا ركوبه. شغلت لي مادة وخلاص وانتهينا. هل هذا الأمر بيديك أو إنه مو بيدك؟ الضغوط جاية بإيش؟ جاي عندك مهارة ما تعلمتها، جالسة تكثف عليك الضغوطات العمل في أشياء. وبين وبينكم جزء من الضغوطات، أنا أقول يا إخواني خذوها قاعدة في الحياة، أي شيء يعالج بالمال في سبيل راحتك اقعد في الظلال، حط فلوسك في الشمس. بعض الناس ترى عكسها. عندنا واحد الله يمسيه بالخير، عنده راتبه زين ما شاء الله، الله يزيده ويبارك له، فوق حول 100. وهذا عايش عقليته، عايش لأسرتي. ترى لا حد بكره ينقل عني يقول لا خلوه سركم، لا الأسرة ولا رقم 1، واعطي ما يجب عليك أن تعطى. لكنه كله، وكان الله يوفق عنده ثوب، أعرف ثيابه أنا زين أعرفها، لأن فيها بقع معين نفس المكان ما تنغسل، أعرفها إذا جاء ولف كذا أعرف. فجيت يوم من الأيام بعد ما يعني عرف أمون عليه، والرجل يعني يتسع صدره، قلت له وين تروح فلوسك أنت؟
قال ايش عندك؟ قال يا اخي عندك لا قلم زي الناس، لا ساعه زي الناس. قال لا الساعه من الجوال والقلم ابو نص يكتب وين هالكلام. قلت وين فلوسك صدق وين تروح؟ قال عيالي درسهم واسفرهم اكلهم وجايب احسن سيارات للاسره. والله يا اخواني يا اخواتي سيارته، انا قلت له قسم بالله وانا صادق، سيارته اذا مشى في الصناعيه يسلم عليهم كلهم يعرفهم. سياره يوم عنده 3 أيام في الصناعيه. قلت روح خلها في حي معين في الرياض عندنا فيه شويه ما في انضباط امني كثير، قلت روح خلها مشغله سيارتك، اذا جاء احد خذها لك اللي تبي. عاد يقول هذه اللي قتلتني، يقول هذه اللي المهم الرجال تحسن في تفكيره، وهذا الصح يا اخواني. لازم يا اخي، لازم جزء من حياتك لك يا اخي. فلوسك هذه تاخذها انت تعبان عليها، اذا ما دلعت نفسك ودلعت نفسك فيها واستمتعت فيها، والله الصحيح انا اقول جزء تعطيه جزء، لكن انت وين رحت في المعادله؟ وهذا بالمناسبه جزء من الضغوطات، ان تتربص ان الاخرين وتترصد الاخرين ان يبادلونك العطاء، هذا جزء منها. لذلك ان اعطيت دائما اعطي غير منتظر للرد. طيب نجي للضغوطات، الشيء بيدك ولا مو بيدك؟ اذا شيء بيدك دائما ايش عندي ضغط؟ انا ضغطي والله من الان تقارير انا ما خلصتها ارتب واجدولها، او ديون ما سددتها ايضا بالامكان جدوله او ايا كان، عندي مثال كتاب ما صححته لازم اشتغل عليه. هذه كل اشياء بيدي، والاشياء اللي بيدي اكثر من الاشياء اللي ما بيدي. زين، ايضا جزئيه جدا مهمه يا اخواني، نحترم الاجازات. الله يوفقكم. ها الاجازات نحترمها، خلاص يا اخي. أنا ما أحب، عندي زملاء بس أدبتهم أنا وكم واحد في شركة معينة يشتغلون، إذا جو عندنا تدرون وش سواليفهم؟ المدير والمدير وقال وسوي شيء وعط وكل أشغلونا. أنا تضررت. أنا حتى واحد الله يوفقه كان يحب يلتقي فيني، إذا شافني لحالي يصيدني. وكان مشكلته مع مديره، وصلت إلى مرحلة صرت أحلم بمديره. مديره على اداء، والله صدق دائما يجيني من كثر لانه من النوعيه اللي تسبب هذه نوعيته هو. وانا قلت له اخر شيء بعد خلاص استوت معي، ما قلت يا اخي انت ايش تبي انت؟ يا اخي ايش تبي انت؟ حلول وعطيتك، ايش تبي؟ ايش المطلوب مني؟ قال يا اخي احس انك صدر حنون. لا صدر حنون روح طويله العمر رميمتك. لا ماني بم ولا احد انا ولا. لذلك جزء من الحياة يا أخي لازم شوف. والله صحيح يا إخواني، لا تكثر الشكوى. تدرون جزء من الضغوطات إكثار وإدمان الشكوى. توازن في حياتك، أتقن مهاراتك، احترم إجازتك، طلع الكلام عن العمل وعن كذا، جيت عند عيالك أو عند زملائك اترك العمل يا أخي، اترك العمل ترى يحاسبك على 8 ساعات بس، لا تشتغل عندهم 24 ساعة. جاي ورايح مشاكل عمل صار معي وهذه لن تحل مشاكلك، بل ستملل الآخرين منك وتكثر الضغوط عليك. الأمر الذي يلي كما قلت العلاقات الجيدة. كان عندك مشكلة ضغوطات العمل، ترى العمل ليس مدير، يعني أنت لا تختزل العمل في وجود المدير رغم أنه مهم. لا تختزل العمل في بعد العمل مثلا، هذا جزء من العمل. لذلك جزء من الضغوطات هو التركيز على عيب معين داخل بيئة العمل. لكن أنا أقول لك لابد تنتبه إلى الموضوع، لابد تنتبه إلى حالتك الجسدية، جزء من الوعي بالذات، تغيرات الجسدية، تغيرات النفسية. لأن أحيانا يا أخواني تفقد علاقاتك، تتوتر علاقاتك بسبب أنك ما انتبهت. وبعطيكم جزئية جدا مهمة، وهي أذنت لي جزء يا أخواني يا أخواتي، جزء من الوعي بالذات. لازم تكون واعيا بذاتك. أخواتي أحيانا ربما يعني مع التغيرات الهرمونية يحدث شيء من تعكرات المزاج، صح ولا لا؟ طبيعي. الشباب مع الزحام ومع العمل ومع ضغوطات الحياة. أتمنى أنك لا تخفي عن الآخرين تعبك. لا تخفي عن الآخرين تعبك. إيش المكاسب؟ أولها أنهم يعني سيمدون لك اليد، وسأيضا أحيانا يعفون عن شيء من تقصيرك، وأيضا وأنت تكوني واعية بتصرفاتك. هذه نقطة جدا مهمة يا أخوان. لا أحيانا عندي ضغوطات إذا صار عندي خاصة تصحيح الكتب وملزم بوقت معين أتعب وأشد، وحتى تصير نفسية سيئة جدا جدا. وحتى الأولاد قالوا يعني لا طريقتك ما تناسبنا، زيلتك ما تناسبنا، مو لازم تقعد معنا، مو لازم صاير. إيش السبب؟ لكن بعد كذا صرت أخبرهم أنا والله كذا فيه يعني أكثر من يد تمتد للمساعدة، عندي مسؤوليات
سومحت وعفي عني في تقصيرها، أنا بديت أتحكم في نفسي. ترى نقطة جدا مهمة. لذلك لا تجعلون الحين الجانب النفسي الآن هو الذي يحرككم. دائما عبروا عن أنفسكم، إما للآخرين أو لذواتكم. عظيم. صراحة دكتور الوقت معك والحديث لا يمل، وهذا يمكن ثاني لقاء أكون أنا مقدم والدكتور خالد يكون هو ضيفي، وفي كل لقاء أنسى نفسي وأحس إني من ضمن الحضور بالإثراء المعرفي اللي يقدم الدكتور. الله يسعدك. شكرا جزيلا لك. أنا ودي أختم بسؤال ونصيحة بنفس الوقت. ماذا خسرنا بعدم وجود الذكاء العاطفي؟ طيب، شوفوا يا اخواني اخواتي، او كما قلت خسرنا اشياء كثير، خسرنا علاقات، ولا ازيد خسرنا انفسنا في طريقه تفكيرنا، في قله صبرنا، في قلقنا المتزايد، في اكتئابنا الدائم، في علاقاتنا المتوتره، في عدم احيانا والله نجاحنا في اشياء كثير. كل هذا ينقصنا في الذكاء العاطفي. وانصحكم وانصح نفسي بأن تستزيدوا في هذا المجال. لكنني سأختم بنصيحة دائما أذكر نفسي بها. أخواني وأخواتي، هذه في كتابي القادم جعلتها تقريبا النصيحة الأولى أو القاعدة الأولى من قواعد الحياة. قدروا أيامكم الهادئة، احترموا أيامكم الهادئة. ليش؟ لربما اتصال واحد يربك حياتك، مشهد واحد يربك حياتك، معلومة واحدة تربك حياتك. اليوم الهادئ الذي تمر فيه وأنت آمنا مطمئن ومن حولك، مو لازم رحت ولا بلازم جيت ولا بلازم صار لك، مو لازم. أقسم لكم بالله أن الشخص العاقل والذي يملك ذكاء عاطفيا، أقسم بالله أنه يصل إلى درجة أن يسجد لله شكرا على أن اليوم مر بسلام. قدروا واحترموا وعلموا من حولكم. هكذا تدار الحياة. وهكذا بالمناسبة هذه الطريقة وهذا الجزء مهم في الحياة، ألا وهو الامتنان. قدرتك على أن تمتن يا أخي، قدرتك على أن تمتن لمن وهب لك وأعطاك هذه النعم وقد سلبت من آخرين، سلبت، الناس يتخطفون من حولك يا أخي، لكن الله أعطاك إياها. إذا مر عليك اليوم وأنت على سريرك، احمد الله ألفا على أن اليوم مر بهدوء، مر بسلام. يعني إخوان شيء بسيط معين. في مثال خليني أبسط لك، لو ضاع لك شيء معين، محفظتك، كم من الجهد ستبذل حتى تعيدها؟ أعطيكم من الأشياء التي مرت علينا جميعا أيام كورونا. إيش كنا نتمنى؟ نتمنى بس الأمور ترجع على ما كانت عليه، بس مو هذا كان أقصى أمنياتنا؟ إذا كان في حظر نتمنى الساعة التي نذهب ونخرج فيها، الساعة واحدة. لذلك دائما علموا من حولكم، وعلموا إن أردتم أن تسعدوا والله سيكون عندكم جانب من الانضباط والنضج الانفعالي والنفسي. قدروا أيامكم الهادئة واحترموها. أشكركم شكرا جزيلا. أول شيء شكرا على هذا الحضور، شكرا على الروح، شكرا على هذه الابتسامة، شكرا على التواصل المرئي والغير مرئي. جزاكم الله خير. أخوي المبدع اللي يستنطق الحجر بروحه الجميلة وأسئلته الطيبة. الإخوان في هذا المكان، مكان وين الشباب؟ وين؟ عموما المكان هذا كله روح، والله الصدق. في بعض أنتم تؤمنون بوجود الطاقة الجيدة؟ أنا أؤمن الطاقة الجيدة. عاد أحد بكرة يقول طاقة وما طاقة، بترى في طاقة، المكان فيه طاقة بشر، في طاقة تحس بروح. بعض الأماكن ترى في والله طاقة سيئة فيه وسبحان الله ومستنزفة. شكرا لكم جميعا. واصلوا، اجعل لك ورد، إما سماعا أو قراءة أو حضورا. يا أخي عطي عقلك. أقسم بالله أعظم هدية نقدمها لأنفسنا هي تهذيب العقول، إما بنزع بعض الأفكار أو بإضافة بعض الأفكار. الله يوفقكم ويسددكم ويسر أمري وأمركم ويبارك لكم وفيكم، وبإذن الله تعالى على دروب الود والخير نلتقي. شكرا لك دكتور على تلبية هذه الدعوة. شكرا لك دكتور على تلبية هذه الدعوة. شكرا لكم حضورنا الكريم. نشكر كل من كان موجود سواء كان في مكانه في ذا ستيج أو في البث. وانقل عن الدكتور خالد المنيف: استزادتك في الذكاء العاطفي تكسبك نفسك. إلى أن نلقاكم في أمان الله.